المفيد الأولى إعدادي مسار دولي لاباج 18 صفحة 18. إذا دائما شاهد الشرح في بداية الفيديو ديال أول حصة اللي كانت في صفحة 16 موجود على القناة، ثم انجزوا لوحدكم وصححوا من خلال الفيديو. دونك كالكولي لو بلو استيسيوزمون بوسيبل لو نومبر أ. دونك هنا بإمكاننا نسبقوا الضرب، ومن بعد الضرب وأخيرا الجمع. هذا هو القاعدة، هادشي اللي كتقول لنا القاعدة. ولكن هنا قلنا استيسيوزمون يعني بطريقة أبسط. إذا كنلاحظ أن هنايا 20.16 يعني 20.16 20.16. دونك نقدر ندير الفاكتوريزاسيون باش نسهل على راسي عملية الحساب. دونك هنا فوا 18 بلس 20.16 فوا 32. دونك هنايا إلا لاحظتو كاين عامل مشترك فاكتور كومان، دونك بإمكاني نعمل به. دونك هذا عملت به اللي هو بحال بقات 18 بلس 32. دابا غنسبق اونتر بارونتيز من طبيعة الحال راه الضرب. دونك هنايا 18 تنزدنا على 32 غتعطينا 50، ومن بعد ندير عملية الضرب 1008. هنا l'exercice 17, placez les parenthèses nécessaires dans les expressions suivantes de façon que les égalités écrites soient vraies. دونك هنايا إلا حسبنا الحساب العادي ديالنا غنسبقوا القسمة ومن بعد القسمة ومن بعد الجمع هو الأخير، ولكن ما غاديش نلقاو اثنان كجواب. إذا هنا قالوا لنا في السؤال ضع الأقواس، بلاسي لي بارونتيز. دونك فين غندير الأقواس؟ غادي نقلب على المكان ديال الأقواس بطبيعة الحال. دونك عندي هنايا 12 بلس 4 ديفيزي بار 24 ديفيزي بار 3 est égal à 2. دونك هنايا غادي نجرب ندير مثلا لي بارونتيز هنا باش تحسب هذه الاولى تعطيني 16، وندير لي بارونتيز هنا تحسب هي الاولى 24 اللي قسمنا على 3 تعطيني 8، ومن بعد 16 اللي قسمت على 8 تعطيني 2. دونك غندير البارونتيز هنايا. دونك هنا غيسبق دابا اونتر بارونتيز هنايا غتعطيني 16 وهنا غتعطيني 8. 16 مقسوم على 8 هي 2. بالنسبة للعملية الثانية 4 فوا 3 فوا 3 بلس 2 فوا 4 فوا 2. دونك هنا درت العملية العادية غنسبق الضرب والضرب ونسبق الضرب والضرب ومن بعد ندير الجمع، ولكن ما تعطينيش 100. إذا هنايا غادي نجربو الأقواس. إذا ممكن اللي درت مثلا انتر بارونتيز هنا، إذا غيسبق هاد الضرب غيعطيني 9 ويسبق هاد الضرب هذا غيعطيني 8 في 2 16. 9 زائد 16 هي 25. دونك مزيانة غنديرهم هنا. إذا هنايا غيسبق الانتر بارونتيز هو الأول. دونك هادي غتبقى 4 فوا هنا غنحسب غتعطيني 9 وهنا غتعطيني 2 فوا 4 8 فوا 2 16. من بعد غنسبق ثاني اونتر بارونتيز هنا إلا جمعت غتعطيني 25 ولا ضربت 4 في 25 راه غتعطيني 100. داكشي اللي بغينا، حنا بغينا 100. Très bien, l'exercice 18. Donc un toit هو السقف est composé de deux parties rectangulaires يعني من جوج مستطيل. rectangle هو المستطيل. écrire de deux façons différentes la superficie هي المساحة surface ولا l'air. نحسبو بطريقتين مختلفتين. دونك الطريقة الأولى نحسب عادي، نحسب هذا المستطيل بوحدو وهذا المستطيل بوحدو ونجمع. دونك هذا المستطيل كنعرف هو الطول في العرض. إذا غندير 10.25 في 11.25. هذا المستطيل الأول، وغنزيد عليها المستطيل الثاني 6.5 وهذا راه 11.25. دونك 11.25 هو الطول ونضربو في العرض. دونك إلا جمعت المستطيل الأول مع المستطيل الثاني غيعطيني المساحة. إذا بعد إجراء هنا عملية الضرب غتعطيني 115.3125. إذا غنسبق بين قوسين، وهاد العملية ديال الضرب غتعطيني 73.125. من بعد غندير عملية الجمع غتعطيني 188.4375. هذه الميثود الأولى. الميثود الثانية ميثود 2 نقدر هنايا نجمع نحسبو كمستطيل واحد، يعني 10.25 اللي كاينه هنا راه هي اللي كاينه هنا. إذا 10.25 اللي كاينه هنا غنزيد على 6.5
إذا هذا هو الطول غنضربو في العرض اللي هو 11.25. هو هذا هو هذا هو هذا، غنضربو في 11.25. ولا يمكن نديرها هنايا راه بحال بحال. دونك هنا ملي غادي نحسب راه غنرجع لهادي النيت، غندير 11.25 في 10.25 راه هي هادي، و 11.25 في 6.5 ديفلوبمون التوزيع راه هي هادي. دونك غتعطيني لو ميم ريزولت، نفس الجواب. أو نديرو إيطاب بار إيطاب. دونك 11.25 هادو إلا جمعناهم يعطينا 16.75، ومن بعد ملي غندير عملية الضرب غيعطيني نفس الجواب. Très bien. Calculer cette superficie totale du toit. دونك هنايا الميثود الأولى هي هادي، الميثود الثانية هي هادي، وهنايا كالكولي قال لي حسب، أنا حسبت وهذا الريزلت بطبيعة الحال متر كاري. نمشيو ل 19. Donc écrire en fonction de x le périmètre de la figure suivante. البيريمتر هو المحيط، يعني المحيط ما يحيط بالشكل، الأضلاع الخارجية، مجموع الأضلاع الخارجية. دونك هنايا بدلالة x غنكتبوها بدلالة x. دونك هنايا 19. دونك إلا بغينا نجمعو هاد المحيط هذا، دونك نبداو مثلا من هنايا من أ بي. إذا غنديرو 3.7 بلس هذا. لاحظوا هنايا نفس هاد العلامة، هي هاد العلامة، هي هاد العلامة، هي كل جميع هي اكس، يعني هاد العلامة فين ما لقينا هاد العلامة راه هي اكس، يعني هنا اكس وهنا اكس وهنا اكس وهنا اكس. دونك هادي اكس وهادي 3.7. نقدروا نديرو 3.7 في جوج لأن جوج مرات، ونزيدو على هادي اكس، من بعد 1.6، ومن بعد اكس و اكس و اكس 3 المرات. حتى الاخر نحسبو وصافي حنا وصلنا. دونك هنايا دونك نرتبو دابا 3.7 زائد، ولا نبداو باكس مثلا. دونك اكس زائد هاد الاكس زائد هاد الاكس زائد هاد الجوج، و 3.7 زائد 3.7 زائد 1.6. دونك حسبنا هنايا 1 2 3 4 5. دونك 5 اكس بلس، هنا نجمعو هادو غتعطينا 9. إلا درنا عملية الجمع لاديسيون غتعطينا 9. تري بيان. لا كيسيون 2 هذا 1 2 2. Donc calculer ce périmètre lorsque x est égal à 1,3. دونك إلا كان x كيساوي 1.3 شحال لو بيريمتر، شحال المحيط. دونك هنايا غادي ندير 5x بلس 9، هاد 5x بلس 9 اللي كنا لقينا في البيريمتر، لأن هذا هو البيريمتر. دونك غندير 5 في بلاصة x غنحط داك لا فالور اللي عطاوني القيمة ديالها بلس 9. هنا غيسبق الضرب بطبيعة الحال. دونك هنايا 15 و 6 بلس 9. دونك هنايا غادي نجمع غتعطيني 15.5 سنتيمتر. La question 3. Donc quelle valeur donner à x pour que le périmètre soit égal à 25,2. دونك شحال غتكون القيمة ديال x إلا كان البيريمتر هو هذا، بمعنى 5x اللي كنا لقينا في البيريمتر، شحال غنعطو لإكس باش تكون ريزولتا هي 25.2. دونك من طبيعة الحال شنو غنديرو هنايا، غنشدو هاد 25.2 غنقصو منها 9 ديال الأولى ونقسموها على 5 باش نعرفو العدد اللي غنحطو هنايا. دونك 25 غنقصو منها هاد 9 غتعطينا شحال، غتعطينا 16.2، ومن بعد 16.2 غنقسمو على هاد الخمسة غتعطي 3.24. دونك إكس خاصها تكون 3.24 هي اللي خصنا نحطو هنايا باش يكون البيريمتر هو هذا. مزيان ندوزو ليكزارسيس 20. Donc exprimer de deux manières différentes avec les lettres A, B, C et H l'aire du rectangle ADEH. هنايا ندير بطريقتين مختلفتين وباستعمال A و B و C و H المساحة، l'aire هو المساحة. ندير هذا الريكتانجل A D E H.
دونك هنايا الميثود الاولى باش نحسب ليغ. دونك كلكم كتعرفوا بان الا بغيتو تحسبوا ليغ المساحه ديال هذا الريكتونغل كديروا الطول في العرض. اذا كنعرفوا بان الطول في العرض هو لا سيرفاس ولا ليغ. نديروا ا ولا نديروا اس راه بحال بحال. الا درنا ا كنقصدوا بها ليغ المساحه، ولا درنا اس سيرفاس. دونك هنايا الطول هو شنو هو هذا الضلع زائد هذا الضلع زائد هذا الضلع. اذا هذا الضلع هذا هو ا زائد هذا الضلع هو بي زائد هذا الضلع هو سي. وهذا الطول كامل نديرو اونتر بارونتيز باش تحسب كامل الاول هو الطول غنضربو في العرض اللي هو اش. دونك هذه هي الميثود الاولى. هذه الميثود الاولى. الميثود الثانيه غنقدروا نحسبوا هذا بوحدو وهذا بوحدو وهذا بوحدو. علاش نديرو الجمع؟ دونك نحسبوا الاول بوحدو هو ا نضربوه في هذا الضلع هذا، يعني الطول في العرض، يعني ا في اش، لان ما عرفناش هذا واش مربع ولا ماشي مربع. مادام دايرين هنايا ا وهنا اش ماشي بحال اذا ما يكونش مربع. دونك ا في اش هذا المستطيل الاول الريكتونغل الاول غنزيدوا عليه البلو هذا حتى هو الطول بي في العرض راه هو اش، وغنزيدوا عليه هذا الجون هذا حتى هذا هو سي في العرض هو اش. دونك هذه الميثود الاولى وهذه الميثود الثانيه. وهذه راه هي هذه ديفلوبمون. هذه مفاكتوريزي يعني معمله، هذه نديفلوبيها مزيان. La question 1. Écrire un énoncé de problème dont la solution est donnée par le calcul de l'expression 5 fois 6 plus 4 fois 1,50. Donc قال لي يعطيني واحد المساله بروبليم، مساله اللي يكون الحل ديالها هو هاد العباره هذه. دونك هنايا اي مساله درتي مثلا نقدروا نقولوا مثلا maman achète شرات مثلا انا عندي 5 في 6، اذا شرات 5 الحاجات ب 6 دراهم. مثلا 5 كاي 5 ا 6 درهم اي مثلا شرات 4 الحاجات بدرهم ونص. اي 4 مثلا 4 كريون مثلا اللي درتو اي حاجه. ا هنايا ا 6 درهم لا يعني الواحد لا. اي 4 كريون ا 1,50 درهم لا الواحد. Donc la question نديرو quel est la calculer le prix تمن qu'elle لأن لا مامون qu'elle va payer اللي غادي تخلص، حسب المبلغ اللي غادي تخلص. اذا من طبيعه الحال شريت 5 دفاتر ب 6 دراهم للواحد لا، و4 لي كرايون بدرهم ونص لا للواحد، ونضربوا 5 في 6 ونضربوا 4 في 1.5 ونجمعوهم. دونك résoudre ce problème. دونك هنايا غادي نحلوه. دونك غنديرو 5 fois 6 plus 4 fois 1,50 ونحسبو. دونك هنايا 5 في 6 30 و4 في 1 ونص هي 6، دونك هي 36 درهم اللي غادي تخلص. مزيان ندوزو دابا ليكزارسيس 21. دونك سوا ا بي اي سي دي نومبر اونتيي، يعني ا بي و سي اعداد صحيحه. نومبر اونتيي هي اعداد صحيحه تيل كو. دونك عندنا 10 سي بلس ا 10 سي الى اخره، هذه كيساوي هذه افيك سي ديفيرونت ا 0. دونك كالكولي ا بلس بي. دونك نحسب انا ا بلس بي من خلال هذا الشيء هذا. دونك اول حاجه غندير دونك 21 دونك نقلو العمليه بعدا. بلس بي تيغال 100 سي بلس 1 بلس ا بي.
مزيان. دونك اول حاجه اش غندير، دونك ديفلوبمون، تعلمنا الديفلوبمون، غندير 10 سي في 10 سي بليس 10 سي في بي بليس ندوز دابا لهذا ا في 10 سي بليس ا في بي ايتيغال. حتى هنا ندير ديفلوبمون، دونك هنايا نضرب هذا في هذا ونضرب هذا في هذا، دونك كتعطيني هنا 100 سي في سي هي سي او كاري بليس غنضرب دابا هذا في هذا 100 في واحد هي 100 ومن بعد زائد ا بي. مزيان، دونك هنا حيت تساوي لان كاينه الوسط. مزيان، اذا دابا نحسب، دونك 10 سي في 10 سي 10 في 10 العدد في العدد هي 100 سي في سي هي سي على بويسونس 2. هنا 10 سي في بي هي 10 سي بي ولا بي سي بحال بحال. هنا ا في 10 سي هي 10 ا سي، لان ما كيتحسبوش ماشي نفس الحرف باش نحسبوه ونخليهم بحدا بعضياتهم. بليس ا بي تساوي تيغال ا، هادي مع ديما نحسب فيها غتبقى، وهادي مع ديما نحسب فيها غتبقى، وهادي مع ديما نحسب فيها غتبقى. مزيان، دابا الا لاحظتوا عندي هنايا 100 سي او كاري وعندي هنا 100 سي او كاري، دونك نقدر نختزل بهم، نحيد هادي من هنا ونحيد هادي من هنا، حيت هنا كاين تساوي الوسط، الا حيدت هنا شي عدد نحيد بحالو هنايا. مزيان، عندي مثلا هاد ا بي بحال ا بي نقدر نحيدهم، هادشي اللي كاين. دونك شنو بقى عندي دابا؟ دونك شنو بقى عندي دابا؟ بقات عندي 10 بي سي و 10 ا سي كتساوي 100 سي، هادشي اللي شاط، هادشي اللي بقى. مزيان، دابا نقدر نفاكتوريزي، عندي فاكتور كومان عامل مشترك كاين مثلا هو سي سي، اذا نقدر نعمل به، غتبقى هنا 10 بي او حتى 10 نعمل حتى ب 10، نعمل ب 10 سي 10 سي بحال بحال، اذا غتبقى غير بي زائد ا، بي زائد ا بحال القاعده اللي درتو ديال ك في ا زائد ك في بي، كديروا ك كديروا بارونتيز وكديروا ا زائد بي، هاد لا ريغل درتوها. هنا 100 سي، نقدروا باش نتخلصوا من هاد 10 سي نقسمو هنا على 10 سي ونقسمو هنا على 10 سي، اذا هادي 10 سي مشات مع 10 سي حيت نفس العدد ونفس الحرف اختزلنا بها، غتبقى بي زائد ا او ا زائد بي، الجمع تبادلي بحال بحال. وهنايا 100 نقسمو على 10 هي 10، وهنا نختزلو بالسي مع السي، اذا بقات غير 100 على 10 هي 10، اذا ا زائد بي هي 10. مزيان، ندوزو ل 22. دونك سوا اكس ايكغيك اي زد دي نومبر اونتيي، يعني هاد اكس ايكغيك و زد اعداد صحيحه ما فيهمش الجزء العشري. اون بوز اش ايتيغال، دونك عندي اش كتساوي لي هاد ليكسبرسيون هادي، ا سامبليفي اش. دونك هنايا باش نسامبليفي اش واحد القاعده هي راه مازال ما قريتوهاش، ملي كيكون القوس مسبوق بناقص هادشي كيتغير الاشاره ديالو. دونك هنايا غنحيد هاد القوس ونغير هادو لان مسبوق بناقص، دونك اكس هادي كانت ايكغيك غتولي ناقص ايكغيك، هادي كانت ناقص اكس غتولي زائد اكس. هنا القوس مسبوق بزائد، دونك ما نبدلش، نحيدو ما نبدلش، ناقص زاد تساوي، دونك هنايا اكس زائد اكس هي جوج اكس ناقص ايكغيك. هنا المعقوفه راه بحال القوس مسبوقه بناقص، هادشي غيتغير، دونك ايكغيك غتولي ناقص ايكغيك، وناقص اكس غتولي زائد اكس، وناقص زاد غتولي زائد زاد. هذه قاعده في الرياضيات، الا كانت المعقوفه مسبوقه بناقص كنحيدو المعقوفه ونغيروا الاشارات. دونك هنا جوج اكس زائد اكس رتبوا بعدا باش ما تلفوش، نجيبو وحدها الترتيب، ناقص ايكغيك ناقص ايكغيك زائد زاد. دونك هنا جوج اكس زائد اكس هي 3 اكس، هنا ناقص ايكغيك ناقص ايكغيك هي غيوليو جوج زائد زاد. دونك هذا في اكس هذا في ايكغيك هذا في زاد حتى واحد المحل الاخر، دونك ما يتحسبوش بقاو بحال هكاك. دونك هذه هي سامبليفيتها. بي كالكولي اش بور اكس ايتيغال 2020، دونك الا كانت اكس كتساوي 2020 شحال غتكون اش؟ اذا كما كتشوفوا الا بغينا نحسبوا اش ونعوضوا اكس ب 2020
واخا نعوضو اكس هنا ب 2020 غتبقى ليا ايكغيك و زد ما معروفينش. دونك هنايا ما عنديش حل. يلا عندي دونك اش ايتيغالا 3 اكس ناقص جوج ايكغيك زائد زد، هادشي اللي لقيت. يلا عندي 3 في هاد اكس نعوضها بديك 2020 اللي عطاوني، ولكن هادو ما عندي ما ندير ليهم، ما عنديش منين نجيب لا فالور ديالهم، القيمه ديالهم. دونك هنايا غتبقى 0.606 موان 2 ايكغيك بلس زد. دونك عاد تبقى بحال هكايا، ما عندي ما ندير لها. 23. Que représente chacune des expressions ci-dessous pour la figure suivante. Donc عندي هاد لا فيغور هادي، عندي A B C D E F مثلا x plus 5. Que représente اش كتمثل هاد العبارة بالنسبة لهاد الشكل x plus 5. دونك إلا لاحظتو هنايا x هي هادي لأن نفس العلامة ديال التقايس، دونك هنا x وهنا 5. دونك إلا جمعت هنايا x plus 5 اش كتمثل ليا، اشنو كتعطيني؟ هنا هو لو دومي بيريمتر du rectangle ABEF. بالنسبة ل B إلا لاحظتو 4 فوا إكس، دونك إكس هي هاد الضلع هو هاد الضلع، نفس العلامة هو هاد الضلع هو الضلع. دونك الضلع ملي كنضربوه في 4 كيعطيني البيريمتر ديال الكاري، الضلع ضرب 4 درتوها في 6. دونك هادي بالنسبة ل B لو بيريمتر du carré. هاد البلو هذا بي سي دي او. بالنسبة للسي، سي إلا لاحظتو 5 فوا إكس، 5 فوا إكس نفس العلامة. دونك طول في العرض يعني غيعطيني لير المساحة ديال أ بي أو إف. دونك لير المساحة دو ريكتانغل مستطيل باش قلنا أ بي أو إف. بالنسبة للدي، دونك بالنسبة للدي عندي 2 فوا دونك 5 بلس إكس، 5 بلس إكس يعني طول زائد العرض. 5 بلس إكس أو عفوا 5 بلس إكس يعني هاد 5 بلس هاد الإكس هادي، يعني هذا كامل هو الطول، زدنا عليه إكس اللي هو العرض وضربنا في جوج. إذا الطول زائد العرض وضربنا في جوج هو المحيط ديال أ سي دي إف، يعني المحيط لو بيريمتر دو ريكتانغل هذا أ سي دي إف. أ سي دي إف. بالنسبة ل أو درنا إكس فوا إكس يعني إكس في إكس. إذا الضلع في الضلع غيعطيني المساحة ديال هذا المربع، لير ديال هذا الكاري هذا. دونك بالنسبة ل أو، بالنسبة ل أو درنا إكس في إكس يعني لير مساحة دي كاري بي سي دي او. بالنسبة لإف، دونك هنا درنا 2 فوا 5 بلس 2 فوا إكس. إذا 5 هي هاد العرض وإكس هو هاد الطول. العرض ضربناه في جوج والطول ضربناه في جوج وجمعنا. إذا بحال درنا الطول زائد العرض في 2. نقدرو هنا نعملو ب2 وتبقى إكس. لاحظو باش تفهمو أكثر، عندي هنا 2 فوا 5 بلس 2 فوا إكس. دونك عندي فاكتور كومان عامل مشترك 5 بلس إكس. دونك هنايا الطول أو الطول هو الطويل إكس زائد 5 زائد العرض ضرب 2 هو بيريمتر دو ريكتانغل. هاد الصفر هذا أ بي أو إف.
deux raisons pour lesquelles on a. دونك عطيني جوج اسباب اللي تخلينا ناخذ هذه الاكسبرسيون هذه x فوا x بلس 5 راه هي x او كاري بلس 5 x. اذا لاحظوا لو بغينا نحسبوا لير ديال هذا الفيغور هذا المساحه ديالو، دونك شنو غنديرو الطول في العرض. دونك لير de rectangle ACDF اذا شنو هي بغينا المساحه ديالو. دونك نديرو الطول هو شحال؟ هو 5 زائد x، 5 زائد x هذا هو الطول، وغنضربوه في العرض اللي هو x. اذا هي هذه لان الضرب تبادلي، نقدروا نبداو ب x في 5 زائد x. اذا هذه الطريقه الاولى. وليغ ديالو هو النيت الا بغيناه بطريقه اخرى، نفس الريكتونغل. نقدروا نديروا طريقه اخرى. شنو هي الطريقه الاخرى؟ نحسبوا المساحه ديال هذا الصفر والمساحه ديال هذا الازرق ونجمعوا. المساحه ديال الصفر شنو هي 5 في x، 5 في x، ونزيدوا على ديال هذا البلو هذا x في x. اذا شنو هي هذه، يعني x في x هي x أس 2 x او كاري، وهنا 5 x. نقدروا نقلبوها نبداو بهذه لان الجمع تبادلي، واخا نبدلو. اذا هذه هي هذه. لان هنايا بين عدد وحرف يمكن ليا ما نديرش الضرب، ماشي مشكل. اذا بما ان ليغ ديال هاد ACDF هي هذه، وليغ ديال ACDF اللي هو نفسه هي هذه، اذا راه هاد المساحه راه نفسها هي هاد المساحه. حسبناها بطريقتين مختلفتين. مزيان. دابا 3 calculer chacune des expressions de la question 1 pour x est égal à 10,5. دونك هنايا هاد لي زيكسبرسيون هادو كل مره غنحيدو x ونديرو بلاصتها لا فالور ديالها، القيمه ديالها اللي هي 10.5. دونك لا كيسيون نيميرو 3 نبداو ب a. دونك x زائد 5 بلاص x نحطو لا فالور ديالها 10.5 زائد 5 هي 15.5. بالنسبه ل b نفس الشيء، 4 في x هي 4 في، ونحطو القيمه ديال x اللي هي 10.5. دونك هنايا 4 في 5 20، 4 في 0 0 الاحتفاظ، 4 في 1 4. عندي رقم ورا الفاصله، دونك هي 42. نقدر نحيد هذا، هي 42. بالنسبه للسي غادي 5 في x هي 5، و x نحط بلاصتها القيمه ديالها اللي هي ديما 10.5. دونك 5 في 5 25 جوج 5، وعندي رقم 1. بالنسبه للدي جوج عندي 2 فوا 5 بلس x بلس x. دونك هي 2 فوا 5 بلس، و x ندير القيمه ديالها اللي هي 10.5، و x الثانيه 10.5. بطبيعة الحال غيتسمى يتحسب اونتر بونطيز هو الاول. دونك هنايا غنحسب 5 زائد 10 15.5، 15.5 16 هي 26، ومن بعد غنضرب غتعطيني 52. بالنسبة ل او عندي او هي x في x، إذا القيمة ديال x هي 10.5 والثانية 10.5. إذا إلا حسبنا نستعملو الآلة الحاسبة 10.5 في 10.5، دونك غتعطيني هي 110.25. ثم بالنسبة لإف عندي 2 ضرب 5 و 2 ضرب إكس، 2 ضرب 5 و 2 ضرب إكس. دونك بنفس الطريقة غندير 2 ضرب 5 و 2 ضرب القيمة ديال إكس قلنا هي 10.5. دونك هنا الضرب الأول 10
والضرب عاوتاني هنايا نضربو هذا في هذا غتعطيني هي 21. ودابا نجمع دونك 31. مزيان. غندوزو دابا ل 24. Donc on recopie et compléter les égalités suivantes. Donc عندي هنايا A est égal à 7 fois entre parenthèses 15 moins fois ou bien parenthèse est égal à 70. Très bien, ندوزو l'exercice 24. Donc recopier compléter les égalités suivantes. Donc عندي هنايا واحد العدد كيمونك اللي ناقص، خصني نقلب عليه باش نلقى 70. اذا كنعرف بان اونتر بارونتيز هو اللي كيتحسب الاول. دونك 15 غنقص منها وملي نضرب في 7 تعطيني 70. اذا 7 هنا 7 فيها شحال خص تكون هنايا باش تكون هنايا 70 خص تكون هنا 10. اذا باش تكون هنايا 10 15 ناقص 5. اذا هذه 15 ناقص 5 باش تعطيني 10 لان اونتر بارونتيز هو الاول، ومن بعد 7 في 10 70. هنا عندي 5 في 13 هي 65 هي الاولى 65. وهنا 65 شحال غنقص منها باش تعطيني 50؟ 65 خاصني نقص منها 15 باش تعطيني 50. اذا هنا خاص تكون 15. اذا 5 في 3. بالنسبه لهنايا عندي 17 فشحال غنضربها باش تولي 170؟ بطبيعه الحال لاحظوا 17 زايد غير صفر. اذا 17 غنضربها فاش في 10 10. اذا هنا خص يكون 10. اذا الا كانت هنا 3.4 شحال غيكون هنايا؟ غندير 10 نقص منها 3.4 هي 6.6 باش ملي نجمعهم يعطوني 10 نضربها في 17 تعطيني 170. هنا 23 في 2.3 زائد 23 في تعطيني 130. اذا هنا باش نسهل على راسي الحساب كتبان لي ان هي 23 هو فاكتور كومون قاسم او عامل مشترك. اذا نقدر نعمل بهاد 23 هادي. اذا بالنسبه لدي اذا نقدر نعمل بهاد 23 23 غتبقى 2.3 بلس شحال تعطيني 230. دونك هنا لاحظتوا 23 غنضربها فاش باش تعطيني تزاد غير الصفر، بمعنى هنايا خاص تكون 10. اذا الا كانت هنا 2.3 شحال غيكون هنا؟ ندير 10 ناقص 2.3 هي 7.7 باش نزيد 3 تولي 8 زائد 2 10 ومن بعد نضربو في 23 تعطيني 230. دونك 7,7. 25. Calculer le périmètre d'un cercle de rayon 5 cm puis celui d'un autre cercle de rayon 4 cm. Donc كنعرفوا بان الا بغيت البيريمتر ديال السيركل القاعده شنو تقول؟ دونك الا بغيت البيريمتر ديال السيركل كنعرفوا بان هو الديامتر القطر ضرب بي. هاد بي هي 3.14. اذا بالنسبه للسيركل 1 دونك شحال عندي في لو غايون؟ عندي 5. دونك الا كان لو غايون يعني الشعاع 5 القطر غيكون 10 في 3.14. اذا الا ضربت في 10 نزيد فاصله برقم هي 31.4 سنتيمتر. بالنسبه للسيركل 2 عندي لو غايون هو 4. دونك ديما البيريمتر هو القطر ديامتر فوا بي. اذا الا كان لو غايون الشعاع هو 4 القطر كيكون ضعف الدوبل ديال الشعاع، لان هذه هي الدائره هذا لو سونتر المركز. اذا هذا هو الشعاع الا كملناه كامل هو القطر. اذا الا كانت هنا 4 كامل غيكون 8. اذا هذا غيكون 8 في الديامتر ديالو مضروب في 3.14. دونك هنا 8 في 4 32. 8 في 1 8 زائد 3 11. 8 في 3 24 زائد 1 25. عندي 1 2. إذا إلى هنا أنهينا الصفحة 18 لاباج 18. شكرا، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم، والسلام عليكم ورحمة الله.